الله عليك ذيك السوايع. لو ندافع الدنيا ولا هذاك الباب الورا وقفت شمس لكن مبوشايا. النبي كان يعرفكم انطمع وياه وتكسرون الضلع هم يعلم بهايه. مو بس كان يعلم، كان قلبه كبير لحد ما مات ما سمعكم حكاية. قضى عمره يخيط وانتم تفدقون، قضى عمره يخيط وانتم تفدقون. الوصية بعلي بس ياهو مش برايه، علي مكمل كتابه وخاتم الرحمن، وكتبكم دمج صارت بيع وشرايه. علي مكمل كتابه وخاتم الرحمن، وكتبكم دمج صارت بيع وشرايه. لو انعد كم قصص كان احترمت الدار، كانت الرسول اشرف مصلايه. حرمت طلعت الكم. يلا مولانا يلا. يلا احسنت حبيبي. يلا بعد الطويلة، يلا بعد قلبي، يلا بعد، يلا يلا بعد قلبي، يلا يلا ميلو، يلا يلا مولانا. حرمت طلعت الكم بزرة الله تصير. يلا جد ندى مولى القلب وصلت الزلايه. يا عمي لا تقول لي شكو ماكو زلم بالبيت، لا عمي لا، الزلم كانت موصايه يطبون على حيدر مقبل ويسيب يجيهم الوصية تقلب هدايا. ولو علمتنا ويا الفقار يقولون لك وادم كانت هواية. التاريخ المزيف لازم نقاضيه، التاريخ المزيف لازم نقاضيه. ضمج السوالف واعكس الآية. وشنو فرحة الزهرة؟ شنو فرحة الزهرة؟ الزهرة فرحت بيش. شنو فرحة الزهرة؟ الزهرة فرحت بيش. المكسورة الضلع هم تبتسم هاية. سويتوها فرحة حتى المصصار. كانت من تون تنتج على الحيطان، الحيطان بدمعها لا السام حناية. وبعد عمرها 18 السنين، 18 بس من كثر ما بيض كان المرتضى يسميها المراية. وام حسين، وام حسين، وام حسين ترى عندها ولد موجود، اذا يطلع يقيم عليكم جناية. ابو صالح قريبا يفقس لكم عين، وعلى خشم النواصب يشخ الراية، او يحط ايده بدينه ونروح لام حسين ونقعدها او نحطه على القبر رايه، او الا نطوف مكة، الا نطوف مكة وبالاذان نصيح اشهد ان حيدر اول الغاية. او نرد لارض البقيع نهوس على حسين، او نرد لارض البقيع نهوس على حسين، او نشنقع او نجي قبر الحسن والرفعة كم بايه، او نجي نقعد علي ونخسر رقبته بهينه سارق. سيد خلنا نشغلك الجهاز وخذ المايك تعال. الله والديك يا.